ماذا عن الموقف التركي من اسطنبول ينضم الينا بكير اتجان مدير معهد اسطنبول للفكر سيد اتجان مرحبا بك معنا كيف تراقب تركيا هذا المشهد المتطور التطورات الدراماتيكيه المتسارعه ما يحكى عن كما قاله مدير المرصد السوري لحقوق الانسان قبل قليل عن جرائم قد ترتكب بحق الاكراد في بعض المناطق في شمال سوريا، بالتالي المشهد يبدو غامض جدا، المشهد منفتح على كل السيناريوهات، هل تركيا قلقه سيد اتجان جراء ما يجري على الارض؟ مساء الخير تحياتي لك ولضيوفك الكرام اولا اهلا بك طبيعي انا لم اسمع ضيوفك الكرام ولكن اريد ان اعقب على ايضا اذا كان تسمح لي النهايه سمعت النهايه من طهران بعض الاشارات الى بعض الامور ولكن اريد اولا الاجابه على سؤالك اذا تفضل تسمع. تفضل طبيعي تركيا كدول كدول الاخرى لها خطوط حمراء لابد ان تكون لها خطوط حمراء ولكن هذه الخطوط الحمراء تكون الحفاظ عليها بالحفاظ مع دول المنطقه يعني المقصود لما اقول دول المنطقه بما فيها ايران، بما فيها روسيا، بما فيها سوريا، بما فيها اليونان وقبرص وبلغاريا، يعني الحدود المشتركه مع تركيا لا تكون لوحدها يعني، فبين الحين والاخر نجد بان للاسف الشديد اذا اخذنا بالاعتبار والتي تهمنا الان ربما هي ما يحصل في سوريا حصرا، ليست الدول الاخرى بالدرجه الاولى طبيعي، نجد بان لأن سوريا تركيا في الفترة الأخيرة كان هناك عليها خناق إذا أخذناها من على الحدود 911 كيلومتر شرقا حزب الاتحاد الديمقراطي الوحدات الشعبية التي مصنفة بالنسبة لتركيا وحتى للولايات المتحدة على أساس هي فرع من حزب العمال الكردستاني علما بأن الولايات المتحدة تقول عندما غيرت الاسم هذه ليست إرهابية ولكن للأسف الشديد معظم أعضائها من من تركيا وحتى قائدهم الذي يرفع صوره في داخل سوريا وفي اماكن اخرى مؤسس حزب العمال الكردستاني أجلان الموجود في تركيا في السجن لذلك يعني لو قالت الولايات المتحده وكل دول العالم بانها ليست ارهابيه هم نفسهم يثبتون بانه هذا جزء من المعادله من العمال هذا جزء من المعادله سيد حكم اليس سيد بكير نعم ولكن في الطرف الاخر عفوا هذه في الشرق م. من الغرب نجد بان ايضا هناك يعني هيئه تحرير الشام ايضا المصنفه ارهابيه كمان هذه مصنفه في قائمه الارهاب والولايات المتحده والدول الاوروبيه تقول بانها ارهابيه ولكن في نفس الوقت نجد بان الاسلحه التي تستعمل هي نفس المنشا يعني التي تستعملها حزب العمال الكردستاني في شمال سوريا الفرع السوري البي او قسد او مصد او ما كما اردتم سموها نفسها تستعمل او نفس المعمل ونفس النوعيه ونفس العتاد التي هي تقدم من طرف الولايات المتحده والغرب طيب. لحزب العمال الكردستاني فرع سوريا في الشرق وفي الغرب هيئة التحرير الشام إذا آه، للأسف الشديد والاثنين يهددان الأمن والاستقرار ليس فقط لتركيا لدول المنطقة ولكن هذه لابد بالنسبة لتركيا خط أحمر كما أشرت قبل قليل ولكن على إيران على روسيا على النظام السوري آه نفس الشيء ولكن نجد العكس كيف طيب. العكس لم يعني حقيقة عندما لم, دخلت لم آه حقيقة المعارضة سيد, سيد أتجان دعني فقط أستفسر عن نقطة مهمة قلتها لي وللمشاهدين عندما تقول نفس تفضل. الأسلحة موجودة مع هذه المجموعات الانفصالية الكردية هي نفس الموجودة مع المعارضة السورية المسلحة في إدلب الكلام الآن على أن تركيا توافق وتبارك لهؤلاء المسلحين بين مزدوجين الجهاديين من السوريين في هذه المعركة بينما تقوم بضرب المقاتلين الأكراد هذه النقطة لا أريد أن أوضحها معك السيد العزيز هل هل يوجد عندكم تصريح تركي الى الان منذ نشاتها الى الان بان تبارك لهيئه التحرير غير ممكن تبارك للجيش الوطني التي هي تحت مظله تركيا التي هي فصائل 14 15 فصيل ولكن الى الان لا توجد تصريح واحد من المسؤولين الاتراك منذ 15 سنة أو حتى أكثر لهيئة التحرير من هي موضوع في قائمة الإرهاب في تركيا وعلى يعني في الجريدة الرسمية التركية وغير ممكن على تركيا أن تقبل هذه الفصيل بأنها هي بغض النظر جهادية غير جهادية بأنها هي إرهابية موضوع في القائمة غير ممكن التعامل معها نعم هناك في داخل إدلب لأنهم متواجدين ربما يكون بين الحين وال الاخر تماس ولكن طيب. هذا لا تجانب. يعني باننا نعطي السلاح بالزبط. او ندربه او او نتعامل معه هذا مرفوض تماما بالنسبه للحكومه الوقت الدوليه الوقت. وهذه الخطوط الحمراء التي اقول عليها عفوا نقطه اخيره اذا اذا حصل الاستيلاء من هذه العناصر فقط لمدينه حلب فهذا الخطر لن يكون فقط لسوريا وللشعب السوري وانما يكون لتركيا وللشعب التركي هذا ما هذا ما يعني اردت ان اسالك عنه لكن الان يعني نحن لا نفرق بين حزب العمال الكردستاني وهيئه التحرير لان المنشا واحد والاسلحه واحده كما اشرت قبل قليل نعم عفوا سؤالي الاخير لك يتعلق بالوضع تفضل. الان والتوجه الايراني نحو تركيا ضيفي من طهران كان يتحدث على أن العلاقات جيده الان ما الذي يعني هذا الكلام على ضوء هذه المعادله المتغيره كيف يمكن ما الذي سيحدثه ستحدثه زياره وزير الخارجيه الايراني الى تركيا يعني للاسف الشديد احترم راي ضيفك ولكن هذا الكلام آه غير صحيح، لو كانت العلاقة كما يدعي ضيفك الكريم جيدة جدا لكانت المسألة لن تصل إلى هذه المسألة، يعني الإختراقات من طرف النظام ومن طرف الميليشيات الإيرانية ومن طرف حزب الله للشمال السوري بما فيهم حزب الإنفصالي للإرهابيين المدعومة أمريكيًا كلها ضد تركيا وهناك تفجيرات داخل تركيا وعلى الحدود، كلها مدعومة إيرانيًا بإمتياز، مدعومة من نظام الاسد بامتياز والدليل على ذلك عندما دخلت هذه القوات قوات من من الغرب كانت هيئه التحرير والفصائل المدعومه تركيا والفصائل المدعومه ايرانيا وسوريا من يعني النظام هي التي سلمت المواقع لحزب الانفصاليين الارهابيين بما فيهم العتات ايضا بما فيهم الاسلحه فهؤلاء متفقين بما فيهم روسيا ايضا للاسف الشديد وهذه الخطه تتماشى يعني هناك خلق البلبله والتي تريدها الولايات المتحده واسرائيل ولذلك هذه لذلك انا قلت قبل قليل هذا الخط الاحمر لن تكون لصالح تركيا ولا أشكرك للشعب أشكرك السوري نعم ولا للشعب التركي فلذلك آه الايام القادمه آه اتمنى ألا, الا تصل الى هذه المرحله هناك ربما تكون حرب اهليه بين هذه يعني من الذين يدعونهم يسارين والذين هم يدعون يمينين وهذه سوف تكون يعني لجوء اكثر الى أشكرك تركيا على وهذه سوف تكون ايضا مشكله كبيره على تركيا في الايام القادمه لذلك على تركيا ان تاخذ بعين الاعتبار هذه كلها الخطوط لا. الحمراء ولذلك لابد ان تكون طاوله جديده شكرا جزيلا آه لك على المداخلة من إسطنبول كثيره اتجاه المدير معهد اسطنبول هذه الطاوله الجديده تكون وفق اسس جديده الوقت هم من اشكرك شكرا. على المداخله شكرا جزيلا لك